ونوفوبي. اليوم حنلعب يعني مو نلعب، الشيء اللي حنا فيه حنا عالقين. إذا كنت تقول إن حنا عالقين في مكان، كيف عالقين في مكان؟ عالقين في مكان هنا، ما في إلا بس هذا المكان يا جماعة الخير احنا عالقين فيه. اوكي يا جماعة الخير، ما ادري انا ما في إلا بس على هذا المربع الصغير صراحة، يعني ما اعرف شو اسوي، لكن في تعليمات يقول لي شو اسوي وش ما اسوي. ما ادري انا صراحة الحين هي مطرقة، ما ادري وش اسوي فيها اقدر ابني اشياء. في اشياء هنا بلاوي كثيرة مرة كثيرة. يقعد صورتها اصلا تبان فوق، هذه الصورة حقتي تبان فوق، يعني حرفيا لو ابدل اي شيء الصورة حقتي تبان هنا. صراحة ما ادري، يقول لي استوب مدري ايش، ما ادري ليه انا محاصر في جزيرة السانون. ما ادري كنت يعني اليوم بنلعب لعبة القرش، ولكن قبل ما نبدأ او نجيب هذا الشيء الصغير، دقيقة يا جماعة الخير، جبت العيد جبت الأمزح. قبل ما اجيب هذا يا جماعة الخير ابغاكم تحطون لايك. كم لايك ابغاكم توصلون 15 لايك قدها انتم. تبغون جزء ثاني من نكون عالقين في البحر اللي فيه قروش، حطوا لايك اشتركوا بالقناة. يلا بنبدأ وحنا حرفيا يعني نقعد نصيد اشياء. البارلز هذه الدوائر احسن شيء، لكن المربعات المربعات احسن من يعني المربعات احسن من اي شيء عشان يمدينا نصنع شيء غريب. حتى في منظور تغيير المنظورات والحركات، ما ادري حتى في اصلا تغيير المنظور. خلينا نجيب هذا، يمدينا نسوي اكثر من حبل اصلي. اخي يا اخي، اوكي يا جماعة الخير اقدر اسوي كذا. ما معي خشب. اوكي يا جماعة الخير، اوكي نحط شكلها كذا. الله علينا يا جماعة الخير، صار يدي نصف سنارة يا جماعة الخير، صار معانا سنارة. احلى سنارة هذه ولا ايش؟ سنارة حتى ما ادري ايش اسوي انا اصلا. ما ادري ايش اسوي، بس شكلي يبغى احطها هنا في الدائرة الزرقاء. اسحب ليه يفزعني. دقيقة، هذه تعطيني راندم اشياء، شارع راندم ولا تعطيني سمك؟ ما ادري، انا شلت الحين واحدة وتعطيني راندم اشياء، شيء راندم. المفروض يعطيني سمك منها. هذه لعبة تصيد وفي يعطيك الاسماك، المفروض يعطيك الاسماك المفروض. اوكي اسحب. اي والله يعني هذه يعطيك راندم. دام ناكل هذا شوية. اي يا الحبيب، والله بدي نصنع هذا. حلوين. نجيب المطرقة شوية. وش نقدر نصنع؟ يبغالي 6 خشب. طيب لو جبت 6 خشب اصلا، وش هذا اللي اقدر بصنع اصلا؟ الشيء اللي بقدر اصنعه. بسم الله، جبنا 4 خشب زايدين حلوين. خلينا نجيب الشيء هذا الغريب العجيب الظريف. يا جماعة الخير، هذه اللعبة جديدة، أول مرة حألعبها معاكم، يعني لعبة جديدة أجدد من ماينكرافت، يعني لعبة مرة جديدة، لعبة إنك كذا تحاول تعيش في البحر مدري إيش. وتسوون عنا جزء ثاني، يبغالكم توصلون مقطع 15 لايك، وانتم قاعد إذا وصلتم وانتم أساطير. ما أدري إيش أسوي بهذا كذا، بملي هذه بالموية، ما أدري، يقول لي تقدر أقدر كذا، طالع لي علامة إني أقدر أملي وكذا. اوكي نحط هذه نفس الاشياء.
هذا استخدام اوه اوكي. كيف تشتغل؟ طيب كيف تشتغل؟ الو يا جماعة الخير، ما اعرف كيف تشتغل لكن بحاول نعرف انه كيف تشتغل. باك يا جماعة الخير، سويت هنا اشياء وكنت محسب اني يعني بادي المقطع وكذا، طلع لي موقف المقطع، يعني من كبر ذكائي موقف المقطع. واو واو، يعني كذا هذه من كبر ذكائي. ايوه اهجم اهجم يا وسخ، تعال هنا، والله معي سلاح ماني بخايف منك ترى. ايوه اروح ايش، وطلع لي موقف المقطع، وسويت كبرت المنطقة ب4 وحطيت هنا نارين وهنا مويتين يطبخون وكذا. بس ناقص نعدي موية هنا تزبط. يلا نجيب هذا نمشي الموية، موية هنا شوية سريعة. اوكي يا جماعة، الغالي يا جماعة الخير، تعال ورني شغلك يا وسخ، خلاص تراك مزعج. إذا تبغون جزء ثاني، يعني الجزء الثاني، وصلوا هذا المقطع 15 لايك. إذا تبغون جزئين باليوم الواحد وصلوا 50 لايك يا جماعة الخير. قدها انتم، اكيد ما حد قدها الا انتم، يعني ما حد قدها غيركم، ما في اي حد قوي قدها، عشان اكيد حنا جيش الاوبي، حنا جيش اذا ايش اذا ما كنا جيش الاوبي، حنا اذا ما احنا جيش الاوبي اذا حنا جيش ايش؟ فاكيد حنا جيش الاوبي. اوكي يا جماعة الخير، سمكة ياي يا جماعة الخير، حسبتها سمكة طلع شيء بيض. يا جماعة الخير يعني يطلع لك كذا في انك لما تجيب هذا اشياء راندم سمكة. ايوه تعالي. الله لا، شو اسوي بالجزمة انا؟ شو اسوي بالجزمة انا؟ يعني حرفيا خذ ابعد، روح يا شيخ ذا دمر لي حياتي يا ولد. يا جماعة الخير، وش رايكم نختم المقطع عشان يعني مو نختمه، يعني شو رايكم المقطع؟ اقول لكم يلا ننهي. هنا وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى عجبكم المقطع، حطوا لايك، اشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، فعلوا جرس التنبيهات، وبس. سلام عليكم.